واش الدراري نتمنى تكونوا كاملين بخير. دونك اليوم كما كتشوفوا جينا نديرو التيست رايد ديال لا بي ام دبليو سي 400 اللي فيها دو فيرسيون. كاينه لا فيرسيون جي تي اللي هي اللي كنتيستيوها دابا، وكاينه لا فيرسيون اكس اللي جايه واحد شويه سبور على هذا. كومسا نبدلو شويه من دوك لي مارك ديال الجابون بحال ياماها وهوندا، ونضربو طليله على هاد لي مارك ديال الاوروب ونشوفهم حتى هما شنو كيديروا. والحلقه اللي فاتت كنا هضرنا على البيفرلي ديال بياجيو اللي هي ماركه طاليانيه، وكما شفنا راه بامال كو من ناحيه الفينيسيون ولا من ناحيه الصوبه ديال السكوتر. وهاد المره غادي نشوفوا البي ام دبليو ديال المانيا. دونك فوالا نمشيو نشوفو شي بلايصه ونوريكم السكوتر كي داير. اذا الدراري هذه هي لا بي ام دبليو سي 400 جي تي، مسماوها جي تي على قبل الكرون توريزم، يعني كيكون فيها الكونفور والبروتيكسيون على الريح. وكما سمعتوا عاد دابا هذا الموديل اللي عطاوني راه فيه الارم انتيغري واللي تقدر تاخذها كاوبسيون. وبالنسبه للين ديالها فكما كتشوفوا جايه سبور بيزنس، يعني تجي مع اي واحد. اكثريه اللي حيدتي لها توب كيس فغادي تزيد تبان لك سبور واحد شويه. وبالنسبه للتوب كيس فحتى هي كتخرج اوبسيون بحال الارم. والصراحه انا ما كيعجبونيش لي توب كيس حيتاش كيجيوني كيضيعوا الشكل ديال الموتور. وهنا كتبان لكم الفينيسيون ديال الموتور اللي الصراحه جايه مصروعه مزيان. وبالنسبه للاسيل كما كتشوفوا راه ما عالياش بزاف، تقريبا يلا هذيك 77 سنتيمتر في العلو. وهنا كتبان لكم لافاس القداميه ديال السكوتر. واول حاجه نهضروا عليها وهي لا بول اللي جايه عاليه وكتكوفري عليك مزيان من الريح. ابخي كاين هذا الفار اللي فيه 4 ديال لي زوبتيك وكلهم ليد. لي كلينيوطون جايين كاستري في الكاريناج كيعطيو واحد ديزاين واعر. وكاينه لا فورش تيليسكوبيك. الفريناج اللي اي بي اس وفيه 2 ديسك، وكل ديسك فيه 2 زيتريي مع 2 بيستون. ورويضه ديال الكنز اللي فيها 120 على 70. وهنا كاين البودي جابون اللي الصراحه بامال، كاع ما تحتاج تبدلو من الضربه الاولى. الصوت ديالو ما بيش. وفي لابارتي لورانيه كنلقاو 2 زامورتيسور اللي يمكن لينا نريغلوهم على حساب البريشارج. والفريناج كنلقاو فران ديسك اي بي اس. وبالنسبه للرويضه التاليه فكنلقاو فيها بنو ديال 14 اللي فيه 150 على 70، واللي الجريب ديالها بامال اكثر مع هاد البنوات اللي راكبين لها. وهنا كنلقاو البلوك ديال الترانسميسيون مع الفيلتراير اللي جايين معمرين الموتور واحد شويه. وكاينه لا بيكي سنترال ولا بيكي لاتيرال اللي حتى هي براتيك في المدينه. ودابا ندوزو نضربو طليله على لاسيل اللي كما كتبان لكم راه كبيره وكونفورطابل بزايد، مقسومه على 2 بارتي. والبلاصه الباساجي حتى هي كتبقى كبيره. ولي بار دو مانتيان اللي جايين اكسيسيبل وقاصحين كما كتشوفوا. هنا كنلقاو لي روبوز بيي، يعني ماشي بحال الموديلات ديال الجابون اللي كيتطواو، هادو كيبقاو هكا مسرحين. والبلونشي كما كتشوفوا راه جاي عريض هكا كيكوفري عليك من الريح.
وكيخليك حتى البلاصه فين تحط رجليك كيف ما بغيتي. واحسن حاجه هي هاد الخويه اللي كاينه هنايا، كوم صا فاش كتحط رجليك في الارض وكاع ما كيجي البلونشي ديرونجي. يعني الصراحه هنا كيبقى يبان لينا داك الديزاين انتيليجون ديال الالمان. وبالنسبه للكونتاكت فكما جرات العاده في 2020 كلشي داز للسمارت كي. وباش نحلو الكوفر اول حاجه كنبركو على ستارت حتى كيشعل الكونتور. ابخي كنبركو على هاد البوطونه ديال لاسيل. هكا يمكن لينا نحلو الكوفر. وكما كيبان لكم راه تقدروا ديروا حتى لجوج ديال لي كاسك، اولا ديروا كاسك وتزيدوا شي ساكادو الا بغيتي. هنا كنلقاو البلاصه ديال الكاسك الثاني، وكنلقاو هاد البغا اللي كيبقى شاد الكلاسيل باش ما طيحش، وكاين هاد الليد اللي كيضوي على الكوفر في الليل. و بليس الكوفر عندنا دو بواطاغون. الاولى هي هادي اللي جايه على اليسار، تقدر تخلي فيها اي حاجه. وكاينه الثانيه اللي حتى هي قدها تقريبا، غير في قلب منها كنلقاو البريز 12 فولت. ما عرفتش واش كيبان لكم ولا لا. وحتى هي كتبقى غارقه، يعني تخلي فيها بزاف د الحوايج الا بغيتي. وهنا كاينه لا تراب ايسونس. ودابا ندوزو لابارتي ديال الطابلو دبور ولي كومودو. كنبركو على ستارت باش يديمارو الموتور. وهنا كنلقاو هاد ليكرون تي اف تي كولور اللي فيه 6.5 بوس، واللي فيه كاع لي دوني اللي تقدر تحتاج. يعني كاينه لا فيتيس، كاين النيفو د ليسونس، الساعه، طومبيراتور، وكاينين هاد لي زانديكاتور ديال السخونيه ديال لاسيل ولي بوانيي شوفون اللي كاينين اوبسيون في هاد الموديل. وهنا عندنا لابيل دو فار، كاين هاد اللعيبه ديال دو سينيال ديتريس، وكاين هاد الكومودو اللي كيخليك تاكسيدي للمنيو في لافيشور. كما كتشوف هنا تقدر تبدل غير هاد البوطون. وكاين هاد لا ماليت اللي كتنافيغي في لافيشور، كما كتشوف يعني تقدر تدورها لقدام اللور ولا تحتها للجنب، يعني كتنافيغي كيف ما بغيتي وانت سايق. هنا كاين الكلينيوطون عادي، كلاكسون. وهاد لي دو بوطون هما اللي هضرنا عليهم قبيلات، كيخليوك تتحكم في الطومبيراتور ديال لي بواني ولا سيل. يعني كما كيبان لكم نقدروا نختاروا من 3 ديال لي نيفو ديال السخونيه، مي بالنسبه ليا ايامات البرد يعني غير جوج كتبقى كافيه. الا درتي 3 راه فريمون كتسخن بزاف. وهنا كنبدلو ديال لاسيل حتى هي كنريغلو على جوج كافيه. ابخي كاين لا غي ديورجونس اللي معاه الديمارو. وكما كتشوفوا راه كاين بزاف ديال لي دوني بحال السخونيه ديال الموتور، شحال باقي لكم كيلومتر اللي تقدر تضرب ليسونس، لا شارج ديال الباتري، وبزاف ديال الحوايج. ودابا نديماري لكم السكوتر. ودابا جات الوقيته باش نجربوا الموتور.
واول حاجه نلاحظوها وهي لا مانيابيليتي ديال الموتور. الدخان القدامي ديالو خفيف بزاف، البراكاج ديالو ساهل حتى هو. وكما شفتو راه دغيا لصق 70. وبالنسبه لي زامورتيسور يعني الصراحه واخا كاين البافي في الطريق ما كنحس بحتى حاجه، يعني الا قارناه مع الاكس ماكس ولا مع الفورزا ديال هوندا من هاد الناحيه فراه لا علاقه. البي ام هاربه اليوم بزايد. ودابا نجيبو دويره في لوتوروت. اول مره غادي نطيحو في لوتوروت خاويه، هكذا نقدروا نجربوا الموتور ديالنا على خاطرنا. وهنا كما شفتوا راه دغيا كيلصق ل 110، حاجه اللي براتيك بزاف باش كتبغي تانسيري في لوتوروت ولا كتكون غادي في الناسيونال وكتبغي تدوبل شي طوموبيل. لي فوا تقدر تشونجيهم دغيا يعني غير كتبراكي واحد شويه الفيدون والموتور كيجي داير بوحديتو. نخرجو بحالنا غير من هنا. كما كتشوفوا راه كيدوز بين الطوموبيلات طاير. الناس اللي كيديروا الانترفيل ما يلقاوش مشكل معاه. غير هو واحد البلان اللي ما عجبنيش، الصوت ديالو ما كيتسمعش كاع، يعني من الاحسن ضرب له شي اكرابول. وبالنسبه للفريناج كما شفتوا عاد دابا راه كيلصق في الارض. هادشي باش مزيان يكونوا عندك دو ديسك القدام، مثال البنوات خصهم يكونوا مزيانين عاوتاني. وبالنسبه للماكينه ديال هاد لا بي ام سي 400 فرا فيها 350 سي سي ماشي 400، واللي كتعطينا 34 شوف. اما الكونسوماسيون ديالها فرا تقدر توصل حتى 4 لتر باغ 100 كيلومتر،
ومع الريزيرفوار ديالها اللي فيه 12 لتر ونص تقريبا تقدر تضرب بها حتى ل 260 كيلومتر. والتوب سبيد ديالها يقدر يوصل حتى ل 150. الثمن ديالها كيوصل ل 8200 اورو خاويه بلا لي زوبسيون اللي هضرنا عليهم قبيله بحال لاسير ولي بواني شوفونت، يعني غاليه واحد شويه الا قرناها مع موديلات ديال ياماها ولا هوندا. البوا ديالها كيوصل حتى ل 212 كيلو مع البلان. واحسن حاجه عجبتني في هذا البي ام وهو لافيشور ديالها اللي كما قلنا قبيله جي تي اف تي كولور، واللي يمكن لك تكونيكتيه بلوتوث مع التليفون ديالك. وهكا الا كانوا عندك لي زيكوتور بلوتوث راك تقدر دوز الموسيقى غير من لي كوموندو ديال الموتور، تقدر حتى تجاوب على لي زابيل، وتقدر حتى تكونيكتيه مع الجي بي اس ديال التليفون وتكون عندك النافيغاسيون في لافيشور ديال الموتور. وهنا الفيديو ديالنا كتكون سالات، نتمنى تكون عجباتكم، ونتلاقاو في الفيديو الجايه اللي غادي نتيستيو فيها موتور جديد. وحنا كنساينو الموديلات ديال 2021 يخرجوا بحال الام ماكس جديده والاس اش جديده. الي تهلاو ليا فراسكم.